اللي عملت العملة السودة دي اللي كل الناس والجرايد بتتحكى بيها؟ سعد يا اخويا افهمني، انا ما قتلتهاش، انا يا دوب زقتها كده وقعت على نافوخها، انا ذنبي ايه؟ يبتليك بمصيبة يا مصلحي، دي عملة تعملها؟ يا شوم ربيتي وخلفتي يا سيدك. كفاية يا يما، كفاية سعد، ابوس ايديك وحرام، انا مش ناقص ذنوب جديدة تتعلق في رقبتي. هي مشكلتي ولا الأحلى؟ ملهاش غير حل واحد. حاضر حاضر يا سعد، هروح اسلم نفسي. كده يبقى عين العقل، ترتاح وتريحنا. عندك حق يا سعد، انا فعلا هريحكم، بس انا كمان هرتاح، ان انا اللي غلطت من الاول، لا ما كانش لازم احنا مش زاهي في زمن ما ينفعش فيه الحلم. ادبي وفني اللي انا جاي احلم بيهم في زمن ملو البطون، انا ما كانش لازم احلم، ولان حلمت احلم املى بطني بايه وبس. ما كانش لازم اخرج من طابور العيش، كان لازم افضل زيك انت يا سعد، شايل الجردل في ايدي. كفايه قوي عليا كده من دنيتكم الظلمه دي، كفايه. هي القطط دي اللي لعبت في دماغي، ايوه هي القطط دي اللي لعبت في دماغي، هي اللي دمرت حياتي. ملعونه ملعونه ملعونه. واد ابنك بانه اتجنن ياما، ولا تعلم، جايز يكون عقل. اطمن يا سعد، اطمن ياما، انا دلوقتي حالا هدور في الشوارع واقول بحلو حسي، انا مصلح المحلاوي، انا اللي قتلت سناء شكري، انا اللي الفت كل الروايح، انا اللي الفت ازواجي السبعه، انا الغبي، انا الغبي اللي حلمت في زمن ما ينفعش فيه الحلم. اقبضوا عليا، احبسوني، اعدموني. ربنا معاك، مش عايز حد يدعيني، انا بسلح المحلاوي الاديب المبدع، انا اللي قتلت سناء شكري، انا بسلح المحلاوي. يا ضب رد جراله ايه؟ الله اعلم يا مرسي، كده بقى اخويا شكله كامل. يعني ايه؟ هنطلع من المولد بلا حمص؟ شوف يا حبيبي، المثل بيقول لا تتعامل مع المجنون ولا تخلي المجنون يتعامل معاك، يعني باختصار يعوض الله.